مرحبا. اليوم المثل: الظفر ما يتبرى من لحمه. مهما نختلف ويا أهلنا ومهما نتباعد، يبقى اكو رباط مستحيل ينقطع. تدرون ليش العراقي يقول الأظفر ما يتبرى من لحمه؟ هذا المثل هو قمة الوفاء للأهل. تخيل الظفر شقد ما يطول وشقد ما يبتعد، يبقى أصله ومكانه ومنبعه هو اللحم. إذا حاولت تفصلهم أو اثنينهم يتألمون وينزفون. نستخدمه من تصير مشكلة بين أخوة أو أقارب، أو يجي واحد يملح السالفة أو يريد يفرقهم. هنا يوقف العراقي ويقول: عمي ذولا أهل، والظفر ما يطلع من اللحم. يعني الدم ما يصير مي، والصلح هو النهاية الحتمية. هذا الفيديو هدية لكل شخص زعلان من أهله أو أقاربه. دز له الفيديو وقول له: أنت اللحم واني الظفر. المصالحة حلوة بهيك أيام. تابعوني باكر، وعندنا مثل هم حلو. في امان الله.